الصراحه في لا كومبيتيسيون اللي كانت في شيلي كانت من اصعب المراحل اللي كيدوزوا في العام، حيت كانوا فيها لي ميور كومبيتيتور اللي كيلعبوا السيركوي انترناسيونال. وانا كنت في واحد الطابلو اللي كانوا فيها تو لي ميور، حيت ما كنتش لعبت لي بروميي تور. دوكو طحت في واحد الطابلو اللي كان قاصح شي شويه. كنت قلت في راسي نحاول ما امكن نسورفي وندوز لو بلو بوسيبل في لي سيري. مي الحمد لله شاك فوا كنطيح في شي سيريه مع شي واحد تندوز سيريه وكنربح. الحمد لله تا وصلت للفينال وطحت مع يان كامبل اللي هو سوت افريكان، اللي هو دابا حاليا الاول في السيركوي انترناسيونال. الحمد لله استطعت نتوفق في لي ديرنيير 5 مينوت ربحت شامبيون دي موند. حيت ما لعبتش لي بروميي تور في الاول العام. دابا مكلاسي 18 مي في لافان د العام كيتحسبوا غير لي 5 كومبيت. دابا انا ديجا لعبت جوج باقي ليا 4 كومبيتيسيون اخرين. ان شاء الله دابا انا في 18 مي هادوك كانوا هما لاعبين 5 لي زيتاب. انا من غير بدو كومبيت كلاسيت 18 اون جينيرال كنت اللي لعبت في لي بروميي روند كنت غادي نتكلاسا دابا من لي 3 بروميي. دابا انا في اكادير، راك عارف الصيف هنايا ما كتكونش بزاف الموجه باش انني نتريني المواج. مي ان شاء الله لا سيمين بروشين غادي نهبط شويه لو سود ديال المغرب باش نتريني، حيت تتكون موجه تما مزيانه في هاد الوقيته. ابخي عندي لو ديبي دو سبتمبر ان شاء الله غادي نمشي للبرتغال باش نلعب لا بروشين ايتاب مونديال ان شاء الله. ابخي جوست ابخي انتوفاغاستا مشيت ديريكت للبرتغال، لعبت لا بروميير ايتاب دو شامبيون دوروب اللي تكلاسيت فيها 3 ان شاء الله نلعب على تيتر اوروبيان تا هو، لعب دو كوتي شامبيون دو موند اي شامبيون دوروب. ان شاء الله علاش لا فان د العام باش نتكلاسا ان شاء الله لو بروميير اوروبيان. الصراحه اش نقول لك، انا مواطن عادي ولد الشعب كما كيقولوا الناس. البويو دي بورد ولا السورف اون جينيرال كنت بديتو غير كهوايه، كنت تنقرا وكنت بديتو كهوايه. ابخي فاش ربحت شامبيونات المغرب قلت علاش لا نمشي نيساي نتونتي لا شونس ديالي واش نقدر ندير شي حاجه في السيركوي اوروبيان. الحمد لله لي بروميير كومبيتيسيون اوروبيان كنت كلاسيت 5 اي ابخي كلاسيت 2. من تما بدات المسيره ديالي. اش نقول لك، اي واحد يكون فريمون طموح باش يوصل لشي بلاصه راه كيوصل ليها. ودابا راه كنشوف بان كاينين بزاف الدراري لي جون اللي شافوني بانني وصلت من والو تابعيني حتى هما في نفس المسيره، وان شاء الله. ودابا هما راه سهل عليهم الامور شحال هذه انايا كانت فريمون صعيبه على ود الماتيريال، على ود ترونسبور، على ود شحال من حاجه. ما كانوش بزاف لي كلوب. اوغوزمون ايموران سيرف اسوسياسيون بدات معايا ديك الساعه وكانوا كيعاونوني. دابا الحمد لله راه كاينين بزاف لي كلوب، كاينين بزاف لي كوتش، كاينين شحال من حاجه اللي ما كنتش انا فاش كنت يلاه كان بديت المسيره ديالي. كنشكركم بزاف، كنشكر المشاهد على اللقاء اللي درتو معايا، على التشجيعات اللي كديروا معايا. كنشكر بزاف لي فان، لي سبونسور، الجامعه، الكلوب ديالي والكلوب دي ايموران سيرف اسوسياسيون، والجهه حتى هي راه ساهمت بزاف بانني نلعب، كيعاونوني بانه كنلعب سيركوي مونديال. كنشكرهم بزاف.